أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحیم وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَأَتِیمُوا الْحَجَّ تین نہیں پڑھیں گے، تم پڑھیں گے، تا کو میم کے ساتھ ملانا ہے. تم مل مل حج اچھا والعمرۃ عمرتا والعمرتا للہ للہ فإن فإن احصرتم أسرتم فمس تیسر تیسر من الحدی من الحدی ولا تحلقوا تحلقوا رؤوسکم رؤوسکم رؤو او پڑھنا ہے. اچھا او تو سکم سکم حتی یبلغل لغل ہدیو محلہ فمن کانا منکم مریضا او به اذن من رأسه ففدیہ تم من صیام او صدقۃ او نسک فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ فَمَا اسْتَيْسَرَ من الْهَدْيِ فَمَنْ لم یجد فصیام ثلاثة ایام فی الحج وسبعة اذا رجعتم تلک عشرة کاملہ ذالک لمن لم ایسا نہیں من لم یکن اہلہ حاضر مسجد الحرام واتقوا اللہ واعلموا ان اللہ شدید العقاب. الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ وتزودوا ذرا نہیں ہے دو فإن خیر الزاد التقوی
واتقوني واتقوني يا يا أولي أولي الألباب. الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب.